السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أخواتي من جديد. أتمنى أن يكون الجميع بخير وفي أحسن الأحوال. إذن في هذا الفيديو سأشارك معكم خطوات أو روتين سهل جدا وبسيط بمكونات متواجدة في كل بيت للتخلص من مشكلة خشونة القدمين، التشققات، الخلايا الميتة والإسمرار وحتى التصبغات. أعدكم قبل إكمال كل خطوات هذا الروتين ستلاحظون الفرق: نعومة، رطوبة في القدمين، وإزالة بشكل أكبر لخلايا الجلد الميت. فتابعي معي خطوة بخطوة. إذن كأول خطوة سنحتاج هنا إلى إناء يكون واسع يتحمل حجم القدمين. استعملت صغير لأني سأطبق كل الخطوات على اليد. بالنسبة لي أول شيء سنحتاج هنا إلى كمية من الماء يكون ساخن جدا. واضح؟ سنقوم بإضافة كمية من الماء، ولنبدأ هنا بأول مكون. سنحتاج مبدئيا إلى الخل العادي، خل الطبخ. يمكنكم استخدام إما خل التفاح أو أي خل كان متوفر. نضيف حوالي تقريبا كوب يكون كبير بهذا القدر. الآن سنحتاج إلى مكون جد مهم وهو الملح، ملح الطعام العادي. إذا توفر ملح البحر أو ملح الحية يكون أروع وأفضل بكثير. سنقوم بإضافة كمية أو حفنة كبيرة من الملح. فبالنسبة إلى الخل سيساعدنا في عملية التقشير، في عملية إزالة الخلايا الميتة، ونفس الشيء بالنسبة إلى الخل. واضح؟ إذن سنحتاج كذلك هنا إلى إما يمكنكم استخدام الشامبو أو الشاور أو هلام الاستحمام، عادي جدا، أي نوعية متوفرة، وغرضها هو الترطيب. هكذا، ونبدأ في الخلط هكذا. طبعا درجة الحرارة تكون تتحملها البشرة. الآن سنترك القدمين بهذا الشكل لمدة تقريبا 20 دقيقة، نصف ساعة. كل ما كانت المدة أطول كلما ترطبت لنا بشرة القدمين. الآن عندما تترطب القدمين جيدا سنحتاج إلى حجرة تنظيف الأقدام. نقوم بغمسها هكذا، وليكن هنا مثلا الأقدام، هذه هي القدم المتشققة. نبدأ في عملية الفرك بهذه الطريقة، يمين يسار، حتى نزيل كل الخلايا الميتة بهذا الشكل. يعني تقريبا مدة دقيقتين ونحن نقوم بهذه العملية، تزال كل الخلايا والجلد الميت والبشرة الخشنة. بعد أن ننتهي من هذه العملية نعود مجددا إلى قطعة من الليمون والملح. نقوم بغمسها بهذا الشكل هكذا، ثم سنبدأ مجددا في عملية التقشير، لأنه الليمون والملح سيساعد في الترطيب، في إزالة الخلايا الميتة، التصبغات، وحتى بالنسبة آثار الحبوب أو أي كان. بهذا الشكل سنقشر على منطقة الكعب، القدمين، الأصابع، بهذا الشكل. الآن بعد أن ننتهي نقوم بعملية شطف البشرة جيدا ونجفف الأقدام. ثم الآن سننتقل لمرحلة مهمة، هي مرحلة الماسك. إذن فيما يخص الماسك مبدئيا سنحتاج هنا إلى الصابون الطبيعي. بالنسبة لنوعية الصابون لا تهم، سواء كان صابون الكبريت أو صابون الغار، أي متوفر، يعني طبيعي، يكون بدون رائحة. أول شيء سنقوم ببشر كمية من الصابون. نحتاج تقريبا ملعقة أو ملعقتين، هذه الكمية كافية. وسنحتاج كذلك إلى كمية من الخميرة، خميرة الخبز، هذه هي التي تكون على شكل حبيبات. بالنسبة إلى الخميرة رائعة جدا في عملية ترطيب القدمين، تساهم كذلك في التئام الجروح التي تكون في الأقدام. الكمية هي كذلك ملعقة. وسنجمع هذين المكونين بواسطة الكريمة المؤكسدة، هي الأكسجين الذي تجمع به الصبغة الكيميائية. فسنضيف كمية بهذا القدر، ونبدأ في الخلط حتى يذوب تماما كل الصابون والخميرة
هذا الماسك سيعطينا تفتيح للقدمين، يساعد في التئام الجروح، وأهم شيء سيعمل على ارتخاء، على ترطيب الخلايا والقشور الميتة وتزول بشكل نهائي. إذا أخواتي الآن تقريبا كل حبيبات الصابون والخميرة قد ذابت، حصلنا على قوام بهذا الشكل. الآن على أقدام تكون جافة تماما نبدأ في عملية تطبيق هذه الخلطة بهذا الشكل، نطبقها بين الأصابع في مناطق التصبغات، الشقوق وكل القدمين بهذا الشكل وبشكل متساوي. فيما بعد سنحتاج إلى كيس غذائي ونلف به الأقدام جيدا، ثم نرتدي بعد ذلك جوارب حتى نوفر رطوبة وحرارة في القدمين، وتترك على الأقل مدة ساعة واحدة. إذا أردتم نتائج أحسن وترطيب أكثر لخلايا الجلد الميتة يمكن تركها كذلك مدة ساعتين لا أكثر. بعد ذلك أكيد ننتهي بشطف البشرة وننتقل للخطوة الثالثة. بالنسبة إلى الخطوة الثالثة أخواتي، هي السر في التخلص نهائيا من التشققات، هي خطوة الترطيب بكفاءة عالية. نحتاج هنا إلى الفازلين الطبي الطبيعي، أي خلاصة كانت. نأخذ تقريبا ملعقة كبيرة من الفازلين. كذلك إذا لم تتوفر الفازلين يمكن استخدام أي كريم مرطب متوفر لديكم، مثل كريم الفازلين أو نيفيا أو ما توفر. كثاني مكون نحتاج هنا إلى العكار الفاسي أو ما يسمى بدم الغزال. إذا لم يتوفر يمكن استخدام أي قلم حمراء يكون منتهي الصلاحية أو لا عادي جدا. سنضيف يعني كمية بسيطة جدا. الغرض من استعمال هذا المكون حتى يعطينا نوع من الحمرة الأنثوية، لون يعني وردي رائع للأقدام. نحاول أن ندخله جيدا. إلى هنا أخواتي أنا أكتفي. بالنسبة لآخر مكون هو اختياري، سنحتاج إلى زيت الجليسيرين أو زيت اللوز الحلو، لكم حرية الاختيار. هذا المكون في حال ما إذا كان لديكم تصبغ في البشرة. نضيف ملعقة وأخيرا سنخلط جيدا. إذا كما تشاهدون هذه هي النتيجة للإشارة فقط أن اللون بإمكانكم التحكم فيه. طيب هذا المرطب يستعمل بشكل يومي على الأقدام بهذا الشكل، نوزعه بشكل جيد، لا يترك لنا تصبغ، إنما سيعطينا نوع من اللون الأنثوي وردي فاتح إلى برتقالي محمر بهذا اللون الأنثوي للأقدام. فالمرطب كما قلت يستعمل بشكل يومي، أما الخطوة الأولى والثانية إما مرة في الأسبوع أو مرتين لنتائج أسرع وتخلص نهائي من التشققات. إذا كانت هذه هي الخطوات جد رائعة، أوصيكم أن تجربوها وتعودوا لنا بتعليق أسفل الفيديو. إذا كان لديكم أي سؤال اتركوا، سأرد عليكم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.